سلام الزينات، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بوصفه الملوخية. واش نقول لكم البنات، بنينه بنينه بنينه. المهم حبيباتي، نبداو على بركة الله بالمقادير، طريقه التحضير. هنا درت زوز مغارف تاع ملوخية غبرة، ومن بعد لا قلت لا زوز مغارف يعني deux parts impossible، يعني راح تكفي. رحت زدت المغرف الثالثة ودرت كمية تاع الزيت. البنات، ما حبيت نحل هذيك الملوخيه، نحلها في الزيت البنات، بصح الزيت هذا كي نحلها ما نديرها خاثره خلا، ما نديرها ميها خلا كيما راكم تشوفوا. اذا حبيباتي، جبت لها ماء سخون يغلي بعد ما تقلت شوية في الزيت تاعها فوق نار هادية خلا. جبت لها الماء سخون يغلي، رحت كما تشوفوا فيا نضيف بالنتشه ونحرك. شوفوا كيف تعقد معاكم الخطرة الاول، ما تخافوش البنات، زيدوا ضيفوا الماء بشوية وزيدوا حركوا، ابقوا حركوا، ابقوا حركوا حتى تتحل معاكم خلا خلا خلا، يعني الملوخية تاعكم ما تتكعبر لكم حتى شيء. تبعوا الخطوات فقط، يعني ما تحيروش خلاص. اذا البنات، كيما راكم تلاحظوا لهنا تحلت معايا الملوخية ومازال ناقصها الماء. نزيد نسخن لها الماء ونزيد نضيف لها الماء. شوفوا لهنا كيف تولي تتعلق البنات. لهنا بدات الملوخية تاعنا طيب على بركة الله. لهنا انا راني زدت لها الماء، وصلتها حتى اليدين تاع الكوكوط تاعي وما نقفلهاش البنات، ندير الغطاك شغل هكا، البرمة تاعي مفتوحة شوية، ما نغطيهاش خلاص حتى البنات حتى نكملوا وتبدا تتغالى وتبدا تنقص. نعتلكم كيفاه نديروا بربي ان شاء الله، نمشيو خطوة خطوة. اذا حبيباتي، لهنا ومن بعد نروحو نديرو الدرسه. الدرسه تاعنا درت راس تاع توم البنات كيما راكم تلاحظوا، نرحيه مليح في المهراس، الله الله، كيما وقت الزمان، لا hachoir لا عمر بالزور. اذا نروحو نجيبو المهراس، باش نقول لكم نحطوا له شوية تاع ملح ونحطوا شوية فلفل حار احمر. انا درت غير كمية قليله برك، خفت يعني تجيهم حارة ولا حاجة، parce que هذه commande تاع زبونه عندي. اذا البنات، حطيت شوية تاع فلفل حار ونزيدو نديرو شوية تاع فلفل عكري احمر حلو. ولهنا درت تابل وكرويه. درت التابل البنات، الناس عنابه التابل وحده راهو الكزبر حب مرحي مع زراعة البسباس مرحيه، هذه التابل مع بعضها، والكروية راهي وحدها راكم تعرفوها. هذا هو التابل والكرويه، تابل وكرويه لهنا. وزدت ضفت درت التابل وحده ودرت الكروية وحدها، ومن بعد نزيد ندير لها عكري الاحمر البنات، ونروح نرحي الطماطم كعب. الملوخية ماذا بيكم البنات ما ديروش الطماطم المصبره، ديروا طماطم حب، راح تجيكم حلوة عسل. لهنا البنات كيما راكم تلاحظوا بدات تدير في شغل الكشاكش تاعها هذيك. نقعدوا à chaque fois نروحوا نحركوا الملوخية، ما نخليوهاش تلصق لتحت البنات. يعني ابقاو عسوا الملوخية تاعكم واحد نص ساعة، واحد ربع ساعة، يعني من تنوضوا روحوا حركوها، ما تخليوهاش طيب وحدها، بصح خليوها على نار هادية. مثلا حطيتها كي انا مولفه نطيبها على 6 تاع الصباح، هذه ال commande جاتني عشاء، ثم بديتها على 12 تاع النهار وخليتها على نار هادية حتى وصلت وقت جوية 4:30، هذيك طفيت عليها واحد 4 سوايع ونص وهي تغلي، بصح درتها على نار هادية البنات. لهنا كي نقصت معايا شوية هذيك الماء تاع الملوخية، بديت نضيف الدجاج. هذا الدجاج البنات، مرة جاية ان شاء الله ندير معاكم باللحم بقري، يعني الملوخية d'origine تاع عنابه اللي هي نديروها باللحم بقري. لهنا دجاج به خفت ولا يتهابى، ما حبيتش نحطه من الخطرة الاولى، حطيته كي بدات تنقص شوية حطيته. لهنا البنات جبت الفلفل الاحمر اليابس، تحبوا ديروا احمر الفلفل الاحمر اليابس هذاك الرقيق كيما نقولوا له القناوه ديروا. انا ما نحبش حاجة حارة ياسر، وخفت انا يعني على les clients تاعي، يعني لا ما يحبوش الحار ياسر. لهنا نزيدو نهرسو هذاك الحار. كعبه تاع طماطم درت لها غير نص مغرف الصغيرة هذيك تاع طماطم مصبره فقط، parce que الكعبة تاع الطماطم تاعي ما جاتنيش حمراء، جاتني rose. نهزو هذيك الدرسه اللي درناها تاع الثوم والتوابل والملح، نروحو نحطوها مع الطماطم البنات ونخلطو كلش مع بعضها ونخبيوها à part. ومن بعد البنات الملوخية تاعنا راهي تحب الرند البنات. روحوا نديروا 3 ورقات رند نشلوهم، والرند attention تضيفوه من الخطرة الاولى، parce que الرند راح يسيب لكم المروره هو والثوم، راح يسيب لكم المروره في الملوخية. الملوخية خليوها حتى تنقص، تولي هكا شغل تولي ربع تاع البرمة تاعكم، باه تبداو تحطوا الثوم وتوابل. كيما راكم تلاحظوا البنات، لهنا بانت لك شغل الدجاج تاعي بدا يدخل الطياب، خفت الدجاج تاعي يجيني شغل في الملوخية هذيك ماست، هزيت مغرف تاع الثوم مع تاع الدرسه هذيك وحطيتها في البرمة. ومن بعد باه نزيد نكمل كامل الكمية، نصف الكمية الاخرى كي تزيد تنقص معايا هذيك البرمة. ومن بعد نخلي شوية هكا نص مغرف كبيرة تاع الدرسه، كي نحط الرند نحط معاها الثوم هذيك، تجيكم واحد البنه البنات. جربوا طريقتي مشكم رايحين تندموا في الملوخية. لهنا كيما راكم تلاحظوا وجدت الرند تاعي، ال tranche تاع القارص، لازم حاجة مزيته انا نحب نحط لها ال tranche تاع القارص. لهنا شوفوا البنات كيفاه نقصت، جات تهبل والله، جات بنينه. même حتى ال cliente نقول لكم الشهادة تاعها، يعني الشهادة تاع الزبونه تاعي راني حطيتها لكم في المنتدى في القناة. روحوا شوفوا الشهادة تاع الزبونه كي داقوا يعني واش طيبت لهم. Parce que commandاو عليا الملوخية، commandاو عليا البورك العنابي وكسره خسيس. البنات كيما راكم تلاحظوا رحت درت الدرسه تاعي هكا كيما قلت لكم، ونخلي هك حبر واحد نص مغرف كبيرة ولا مغرف كبيرة تاع الدرسه، ونخليها في الاخر كي تبدا تزيت لي، بعد تبدا الملوخية تبدا تزيت، احنا نضيفوا الرند هذاك ونضيفوا معاها الدرسه. كيف قلت لكم البنات، واللي مازال ما اشتركتش في القناة يشترك في القناة ويفعل الجرس ليصلكم كل جديد. نشكركم جزيل الشكر على commentaires اللي راكم تحطوا فيهم ليا والتشجيعات تاعكم. ربي يجازيكم كل خير، وربي يفرحكم ان شاء الله، وربي ينويلكم مش اللي في بالكم ان شاء الله. دركا من اليوم نعود نحط معاكم اي commande تدخل لي للدار، نحطها معاكم، partageها معاكم باذن الله. لهنا البنات بدات تزيت معايا الملوخية كيما راكم تشوفوا، شوفوا كيف الزيت تاعها بدا يبان، دوك نوريها لكم مليح مليح. ها شوفوا كيف الفقاعات هذيك كي تتفلق تبدا تسيب الزيت. رحت ضفت ثلاثة ورقات تاع الرند، وزدت كملت المغرف تاع الدرسه هذيك. لهنا البنات نخليها تتغالى هك واحد 2 دقائق ونطفي عليها. وهذا هي كانت وصفتنا نهار اليوم، ان شاء الله تنال اعجابكم. نحبكم ياسر ياسر ياسر. ان شاء الله تنال اعجابكم حبيباتي، جربوها وقولوا لي في les commentaires. اذا نخليكم مع الفيديو في امان الله وحفظه، مع الف سلامه.